اكو شب بريه يبيع البيض ويبيع الدجاج، بعدين جنبه تطور صار سوق غزل صغير بالفلوج هذا، صار بيه كل الناس تجي تتدفى، تجي دوام واللي عنده شغل بعماله وغشر، فيجي يتدفى بيوم الجمعه هنا يتونس، يشتري له عصفور، فد طير، ابو الارانب او فد شيء، فصار رزق. سبحان الله الناس قامت تربي عاد هوايه، صار عندهم بالبيت هوايه، قام يربوه بالطيور والشغلات هاي وقام يسترزقون به. اكو حيوانات اسعارها غاليه، يعني طيور زينه مثلا يصل اسعار الطيور، بعض الطيور الى $500 او $1000، او اكو طيور تصل اكثر من هذا السعر، وطيور يعني يسموها طيور زينه لكن طيور نادره يعني.